ايش يا قاسم؟ الحمد لله ثابتين. بده ينفذ، اجرك شوي. ضرب. وين ضرب؟ الله اكبر، الله اكبر. بس ما يكون فوقنا. اسمع. الله اكبر. يابا يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف. لك شو هذا المر؟ شظية، قيمها قيم. الله اكبر، خليك خليك شوي لسه ما يطلقني. لك واقف في نفس المكان. ايه. الله اكبر والعزة لله. الله اكبر. ايش صار يا زلمة؟ ايش عملنا؟ شفت على الشظية كيف اجت فوقنا؟ الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. يمكن انحرق التراكتور والموتور. ليك ليك. تعال هون قاسم، تعال. لك تعال يا زلمة. ايش بدنا من المسدس؟ بنروح بنجيب شظية هيك في العرض. تعال فوت في فردي، يلا. انبطحنا. قاسم. شو مر من عنا؟ كيف لمي؟ الهمي عالي. والله. بس جراين عم يرجفني كثير. الركب وقفني وطخطخني، تراه الشوف ما هو مثل الحكي. الله يكون.